قائم لا ترد دعوته. هكذا بالنسبة للصائم. أما اللي والعياذ بالله ربنا بقى ما وفقوش في رمضان وما كرموش، ممكن يكون صام لكن ما وصلش لدرجة التقوى، لأنه ما صامش الصيام المطلوب منه كما أراد الله عز وجل، أو اللي ما صامش والعياذ بالله. النبي صلى الله عليه وسلم حديث رواه الحاكم، جاء قال هاتوا لي منبر، فلما جابوا له منبر طلع 3 درجات، ومع كل درجة كان بيقول آمين آمين آمين، يعني اللهم استجب. فلما قالوا له ايه يا رسول الله آمين دي 3 مرات، قال لهم أنا قلت في الأول آمين يعني بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له، قل آمين، فقلت آمين يعني اللهم استجب. وفي حديث ثاني بيقول رغم أنف امرئ، يعني إن شاء الله يا رب تتمرغ مناخيره في التراب اللي أدرك رمضان ولم يغفر له، قل آمين، قال قلت آمين. وآمين الثانية اللي هي بعد أو رغم أنف من ذكرت عنده فلم يصلي عليك عليه الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، قل آمين، قال قلت آمين، يعني اللي سمع سيدنا النبي عليه السلام وما صلاش عليه أفضل الصلاة والسلام. والثالثة قل آمين آمين اللي هي إيه بعد أو رغم أنف، يعني تتمرغ مناخيره في التراب إن شاء الله، من أدرك أبويه الكبر عنده أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. هكذا نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يصومون نهاره ويقومون ليله، وأن يعيننا على صيامه وعلى طاعته في رمضان، وأن يجعلنا من أهل الخير، وأن ييسر لنا الخير. اللهم يسر لنا الخير ويسر الخير إلينا ويسرنا للخير، يا من بيدك الخير وأنت على كل شيء قدير. كل عام وأنتم بخير. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.